سير اخويا غندير واحد حيد حنا حيد نضرب باش تبان باش تبان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم يوسف مجد، سائق مهني، عضو المكتب الوطني للاتحاد الوطني للشغل المغرب، كتيب عام مرسى سلطان الفداء. ومن الفداء أعلن من هنا بتضامننا اللامشروط الذي سبق وأن ذكره الأخ الكاتب الوطني السي محمد فضي، وباسمي وباسم جميع أعضاء المكتب الوطني كنعنوا التضامن ديالنا اللامشروط، وكندوا بهذا الخرق السافر اللي كيوقع في حق الاخوان ديالنا اللي كيباتوا في العراء. وفي الخطابات ديال صاحب الجلاله كلها جميعها كيندد بهذه المسائل هذه، وكيستنكر بالسلوك ديال الاداره اللي هو فرض سياسه امر الواقع. وبما ان الدستور ديال 2011 جاء لمحاربه الريع، محاربه اقتصاد الريع، فهنا من هنا كنعلنوا على انه الاخوان ديالنا هما اللي لهم الحقيه والاسبقيه في الاستفاده من هذا الرخص، ولانه هما اللي كتنطبق عليهم المهنه ديال السياقه ديال السيارات الاسره، هما المعذبين، هما المحرومين، هما المقموعين. والان كنشوفوا فيهم كما تعذبوا وكما ادوا واحد الخدمه جليله لهذا الوطن. الجميع نقلوه واليوم كيتلاحوا وكيباتوا في العراء. اللهم ان هذا منكر، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، واستغفر الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.